Guys، كيفكم؟ رجعت لكم فيديو جديد من قناة سمسومة Game. Yay، طبعا اليوم راح العب لعبة ساكو ساموراي تيم، واليوم انه راح اسوي، راح ابني لكم بيت. شنو يعني بيت؟ يعني شوفوا، راح اعلمكم على البناء في لعبة ساكورا. طبعا اللي ما يعرف انه لعبة ساكورا اقدر ابني بيها، okay؟ يعني اللي ما يعرف انه اني يعني شنو مع اللي ما يعرف بلعبة ساكورا ما تنبني بيها. خلي هسه، خلي يشاهد الفيديو، اقول شلون هسه راح نبني بيت. يعني بكيفكم انتم، قصر، بيت، منزل، شنو بعد، مسبح، كل شي تسوون، كل شي تسوون. يعني اذا ما تعرفون، حديقة، هاي يعني اشياء حلوة. اظل بهدوم مال سندريلا اظل. Wow، شوفوا guys، حبيت روحي، حبيت انا روحي، حبيت. خلينا نظل بيها صدق. تعال خلنا لكم مفاجأة. قبل ما أبدأ الفيديو حطوا like واشتركوا لي بالقناة وفعلوا زر الجرس على مود يوصلكم كل شي جديد. Okay، هلكم مفاجأة، جاهزين؟ هاي انا سويتها، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، طبعا قريب المكان هذا. ويه، راح تكلم. شنو هذا؟ شنو يا هاي الملالم خليته وياها؟ طبعا هاي مو وي، بس ما ادري انا سويت. شنو هذا؟ هذا بيت. طبعا البيت، هذا البيت المن؟ شوف guys، اتحداكم تعرفون المن هذا البيت قبل ما نقول. شوفوا guys المخدة، ها المن هذا البيت؟ للقطة تبعي. ها، انا اجيبها، تعالي تعالي يا تعالي، تو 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 تو. شوفوا حتقولوا كيف بناتي. شوفوا guys، wow، كلش حلو، ما اقدر اطول لانه صغير صغيرونة. طبعا هاي انا قلت لكم ليش خليتها، على مود اريد ان اطبط. طبيت لهنا، شفت قلها wait. Okay، شوفوا بيتها، wow guys، حبيت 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 حبيت. Okay، هسه راح ابني لكم، بس شو ابني لكم؟ وين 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 راح ابني لكم بيت؟ Okay، خليني اغير ملابسي. ها، وراح اعلمكم كيف راح تحفظون البيت. هسه انا حفظته، يعني مسويته انا تقريبا حوالي 3 ايام، اتوقع يوم الخميس. اليوم طبعا السبت، اتوقع يوم الخميس او يوم هذا الجمعة، لا لا لا، الخميس لو الاربعاء. Okay والله look ي يخبل. طبعا شو رايكم اخر شفقة؟ مو ما اتعمل، ترى الشفقة مو ما اتحمل والله. شوف الهدوم، طبعا ما اتحمل، حبيت الهدوم ما اتحمل، بس الشفقة انه خليتها شني؟ على مود ما يتوسخ شعري. ها، اي والله صدق، هاي هي هي، على مود ما يتوسخ شعري. اكو ناخذ السيارة، راح ادور على مكان فارغ وقولي شنو حبيتوا بال look تبعي والبيت، هم قيموه من 10. Okay، يعني 9 من 10، 8، 10 من 10، 5 من، لا لا، مو 5 من 10، 7، لا لا لا، لو 8 لو 9 لو 10 لو مليون. يلا يلا، خلينا ندور على مكان فارغ، اللي هي هاي المدينة. اوف، وين اجت من عبر هاي المدينة؟ هاي هي المدينة، هاي تصير هي من الألعاب. Okay، جيت هذا طبعا المكان هنا اكو فارغ، فاقدر ابني بيه. طبعا هنا لا، شارع ما اقدر. صك هالشارع وين يودي؟ وين يودي؟ بدي اعرف، لازم لازم لازم. عرفت، يودي مكان الياكوزا الوردية. Okay، هسه انا اقول لكم شو تسوون، تجون اي مكان انتم عاجبكم. ها، راح اعلمكم كيف تحفظونه، يعني تخلون البيت تعتقدونه. تجون لهنا، تجون الهاي، شوف، ها، خليني اقول لكم، هاي تجونها، هي هاي، هاي اللي جاي اشير عليها، تضغطون عليها راح تلقون اشياء هواية. هاي مثلا. بدي انا جدار هذا عندكم هذا. تم طبعا دوروا هنا بهذا اللي جاي تشوفون، دوروا تلقون عندكم هذا. شوفوا هاي القاعية يعني من جوا، اذا تردون هاي من فوق يعني تصعدونها تسوونها السقف. okay، انا ما بدي اكبر هاك، راح اشوف القياسات. راح طبعا تلعبون منه، تلعبون بالاعدادات منه. لعبت بالاعدادات، هسه راح اصبغه اي لون انتم حابينه. حبيت هذا اللون. راح تسوون من كل جهة نفس الشيء. okay، راح اخلي بعد من هذا. okay، وراح اسوي ايضا العب بالاعدادات مالتي. تعالوا شوفوا خلصت الجدران والهاية. هسه تروحون لهنا اللي هي هاي، تروحون اليمها هاي اللي بصفها. okay، تروحون تلقون بيبان وحدايد وحدايق، حدايد وحدايق. okay، يعني تلقون جدر جدر. شوفوا guys، هيك تلقون هاي عندكم، هاي بس باب، تقدرون يعني تحطون حايط، بس ماكو هو حايط مفتوح يعني. okay، هاي درج تنزلون لجوا، تقول هذا باب او هذا الباب، او تقول هذا، شوفوا هذا او هذا. راح اختار هذا، اكو نفسه بس هيك حسيت هذا احلى. okay، فانتم راح تخلونه تجون. بدي هذا، راح ارتبه وبعدين ارجع لكم. هسه رتبته وهاي. هسه راح تجون اللي هو الباب، تدوسون عليه، راح تختارون مثل ما قلت لكم اي لون انتم حابينه. هذا اي لون سويته اني ما اعرف اي لون هذا، لا هذا، اي هذا. okay، راح تجون تشوفون هذا، تخلونه ونخليه هيك هيك. العفو، طبعا قلت لكم انا سبقت لكم كلش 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 مرة. تخلون هيك. الله الله على هاي الصدفة الحلوة guys. لو مو هيك فش تسوون ايضا؟ عفوا، نعلي، لا، هاي نقص فيتامين سي. راح تجون نرجع. okay، خل اعدله. ترجعون مالتكم هاي كانت، تجون تجيبون هذا اللي قلت لكم عليه اللي هو هذا. شوفوا هذا انا جاي استخدمه للحيطان للجدران، وهذا اللي بصفه، شوفوا هذا هسه راح استخدمه اللي هو السقف. okay، راح استخدمه، شوفوا استخدمه. هم راح قلت لكم انه ماكو جدار يعني بيبان. شوفوا هذا تقدرون تضيفون له بس باب، اكو طبعا باب بيبان هيك. بس هذا الباب صار عريض، ما بدي اياه، بس ما بي حيل اغير. okay، خليه احسن لي والله. شوفوا guys، عندكم يعني هواي جدران، طبعا انتم لو تدورون كان لقيتوا، بس انا ما بي حيل. ها شبابيك شبابيك، والله انا ما بي حيل كان وقت. ترى خلصت guys، شوفوا دي الحلاوة. لا شوفوا شوفوا شوفوا، بنيت بيت لو ما بنيت بس صغير. وشوفوا كويس، شوفوا ايش قد حجمه، يعني هذا بيتي اكبر من عنده. okay، فهسه راح اثثه. هاي ليش طالعة من لا؟ عادي عادي، تم ضبطوها ضبطوها وعليكم بيه. راح اثثه. guys، نسيت انه اقول لكم المفروض اخلي لا جو هذا، بس راح اخلي. okay، راح اجيب نفس هذا، ولا ولا هذا هو راح اخليه. okay، خلونا على اخير درجة، شوفوا قبل على اخير درجة على مود يصيركم هو يعني لا تثقلونه. هسه شو راح نسوي؟ راح نأثث. اوه بعد ما نأثثها. شوف guys. طبعا خلينا نعمل جدران وشفتوها بدون بيبان، تقدرون تخلون هذول البيبان اللي هن هذول هون. okay، اكو عندكم هواي ترى اصلا انت بس لو تدورون كان لقيتوا، بس انا ما بي حيل ادور. guys جاي اسوي، طبعا جاي يصير مصيبة والله. طبعا محتار ايش راح اخلي لون هذا، خليه هيك، ايه هيك. اوه حبيت هيك هيك، ما ادري حاسته مو حلو. صار لي الليل واني يعني اشتغل، وهسه جايين تشوفون الفيلا تبعي. اول شي خليني اوريكم البيت كيف سويته. okay، شوف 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 شوف، ما ادري ليش حبيت هذا اللون. شوف شوف شوف، لا لا، ما بدي اياه ينفتح على مود ما. okay، خلينا ندور وجهي وراح ادخل. okay، واحد، اثنين، ثلاثة. ترى شوف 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 الجمال، شوف الجمال، هذا جمال. شوفوا guys، اول شي هنا نقعد. هذا الكرسي ما معدلته، خلنا نعدله. شو guys، اقعد هيك. okay، هنا عندي هاي الخزانة تبعي، يعني مالت الملابس. okay، خزانة مالت الملابس. هنا عندي السرير. الله، هنا هاي هيك، هاي هيك مالت المكياج ومدري شنو هاي السوالف. okay، هسه قيمون البيت. هذا هنا globe هيك صغير، طبعا عادي اقدر اشوف. هسه اريدكم تقيمون البيت من 10 وتكتبون بالتعليقات حلو او لا. هسه تعليم كيف انه احفظ البيت. اول شي تجون لهنا، تجون لهنا، شوفوا هذني وهذني، تدوسون على هاي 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 هاي، ايه. فهسه عندكم اياه، هو ما مسوي انت بيه على 12، ما مسوي بيه، فراح اخذ 12. تدوسون على هاي الزاوية، ندوس عليها، شو نكتب؟ تجون تروحون الانجليزي، تكتبون، تدوسون على هذا ليش هيك؟ تدوسون على هذا الحرف 4 مرات، ما ادري شلون اشرح لكم بس عادي. بعدين تحطونه حسنا هذا الحرف، شوفوا هذا جاي تشوفونه. بعدين شو تسوون؟ تضغطون على هاي، شوفوا ضغطتوا، هسه ضغطتوا، هسه بعد ما طلعت لكم هاي الزاقية عشان هي انحفظ، يعني هيا شوفوا صارت الفوق، هاي العلامة الفوق، شوفوا هاي العلامة الفوق صارت. يعني بعدين من تدخلون للعبة وهاي تقدرون تشوفون بيتكم. شو تسوون؟ أول شي تروحون على هاي، تروحون على 12، 11، 10، 20، 30، 40، 100، 100، 200، 3، 1، 2، يعني انتم أي رقم تردونه. أنا اخترت 12. تدوسون على هاي الحمراء، هاي الزرقاء، شوفوا هاي الزرقاء لا تدوسون عليها، تدوسون بس على الحمراء. بس تدخلون على اللعبة تاخذون البيت، تدوسون على الحمراء راح يطلع لكم. مثلا هسه عندي اني، طبعا راح اروح للمال البيتي، بدي اوقفوا، بدي اروح له شلون كيف وهاي الامور. شوفوا هذا البيت حبيت، كل شوي حبيته. تقول شو ليش هذا طويل؟ انا خليته هيك على مود يقعد فوق هيك اقعده. هسه راح اروح، راح اضغط على الحمراء. يلا بخلي هذا البيت. ليش ما بدي اياك؟ سوف خلي وخره، وخرتي، بدي وخره، بدي اوخره. no، قاعد اقول no يا اوف guys. عندي فكرة. شوفوا guys، وين انا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ ما اعرف ليش ما قاعد يصير، لان انا طبعا مختارة بيت. okay، هسه راح انهيكم الفيديو، ان شاء الله حبيتوا وانبسطتوا فيه. وهسه راح اقول لكم، انا اروح له، هسه راح اقول لكم bye. شوف هذاك يا عيوني، هذاك يا wow حلو، wow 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 wow، bye.